أفادت الجمعية الفلسطينية لحقوق الإنسان راصد أن وزير الداخلية سعيد أبو علي قرر إغلاق فرع الجمعية في الضفة الغربية. وقالت راصد إن قرار أبو علي جاء على خلفية الإشكال الواقع بين رئيس مجلس الإدارة في لبنان والسفارة الفلسطينية في لبنان، مستندا لكتاب من وزير الخارجية رياض المالكي. ولتسليط الضوء على هذه القضية معنا من بيروت رئيس مجلس الإدارة الإقليمية في جمعية راصد عبد العزيز طارقجي. بداية سيد عبد العزيز، لو تحدثنا عن هذه السابقة الخطيرة وهي إغلاق كما وصفت طبعا بإغلاق جمعية حقوقية في الضفة، بما ترد؟ نعم، للأسف هذا القرار كما ذكرت سقط فور توقيع السيد الوزير أبو علي عليه، لأنه يخالف ضمنا ومضمونا القانون الأساسي الفلسطيني، ويخالف حتى قانون الجمعيات الأهلية الذي أعطى للأسف وزير الداخلية بطريقة مزاجية لإغلاق أي جمعية يراها لا تتلائم مع أهدافه للأسف. ولكن يجب إنذار تلك الجمعية. ففي المادة 37 للقانون الجمعيات يقول أنه يجب إنذار تلك الجمعية إذا ثبت مخالفتها للنظام الأساسي نظامها الأساسي بطريقة جوهرية. وللأسف نحن لم نستلم أي إنذار بطريق من وزارة الداخلية الفلسطينية، ولم نستلم أي تنويه، رغم أن ترخيصنا في فلسطين منذ بداية العام 2009 حتى الآن، ونحن نعمل على توثيق وانتهاكات حقوق الإنسان، لا سيما الانتهاكات والجرائم الإسرائيلية التي يمارسها سيد عبد العزيز، ابقى معي. أيضا تنضم إلي فدوى الشاعر، وهي مدير عام المنظمات غير الحكومية في وزارة الداخلية في رام الله. سيدة فدوى، لو تحدثنا عن الرد، السيد عبد العزيز وصف القرار بأنه غير قانوني، بما تردين؟ نعم سيدة فدوى. نعم، يبدو أن سيدة فدوى السيد عبد العزيز وصف القرار بأنه غير قانوني، لماذا برأيكم؟ يبدو أنها لا تستطيع الإجابة. سيد عبد العزيز، يعني كما قلنا في البداية بأنها سابقة، ولكن هي كما برر وزير الداخلية قال بأنها بناء على صلاحيات منحت له من أجل الصالح العام. هل هذا يبرر إغلاق منظمة حقوقية؟ أكيد أن هذا عذر للأسف غير مقبول. فهذا القرار هو قرار جائر وغير قانوني، وللأسف القانون الأساسي الفلسطيني يطعن بهذا القرار، والحريات الدولية تطعن بهذا القرار، لأنه اتخذ بطريقة مزاجية، استند إلى معلومات أوردها القرار عارية عن الصحة، حيث قال أنها لا تنسجم مع مصالح الشعب الفلسطيني وتطلعاته، أن هذه الجمعية، وأنها نشرت حملات تشهير وإساءة لمؤسسات السلطة. أنا أتحدى عبر منبركم الكريم أن يجلبوا لنا إساءة لمؤسسات السلطة الفلسطينية. نحن نقدر مؤسسات السلطة ونحترم. في تاريخ 2/12 أعود قبلها، سبب الخلاف هو إثر انتقادي للسيد عزام الأحمد الذي كان يزور لبنان ولم يزور بعض المخيمات، حينما طلبت منه بطريقة انتقادية عفوية أخوية كونه مسؤول فلسطيني أن يغبر حذاءه على الأقل في تراب المخيمات قبل أن يخرج ويتحدث عن معاناة اللاجئين الفلسطينيين. وأنا ما زلت على موقفي، ولا يحق لأي مسؤول فلسطيني يأتي إلى المخيمات اللبنانية ولا يزورها ولا يطلع على معاناتها أن ينظر علينا في الإعلام. فقامت الدنيا ولم تقعد، وعلى إثرها حصلت عدة إشكالات. لا، غير صحيح، ليس لنا مشكلة مع السفارة الفلسطينييه، كانت هناك مشكلة مع شخص دبلوماسي في السفارة، وجلسنا معه وحاورناه وأوضحنا وجهة نظرنا. بتاريخ 6/2 تحديدا أرسلت كتب خطية مناشدة إلى السيد الرئيس أبو مازن وإلى السيد الدكتور رئيس سلام فياض وإلى وزير الداخلية وإلى وزير الخارجية، وتأكدت أنها وصلت، وللأسف لم أستلم علي
عليها أي رد. نعم. لكن سيد عبد العزيز، يبدو أن السيدة فدوى نعم. قد انضمت إلينا. بما تردين على ما قاله السيد عبد العزيز، بداية بأن هذا القرار غير قانوني، هذا أولا. ثانيا، على أي أساس هذه الإشكالية لم تكن بالأصل، إنما هو علق على زيارة مسؤول فلسطيني كان لابد له أن يزور المخيمات ويطلع على معاناة اللاجئين في المخيمات. نعم سيدة فدوى. نعم سيدة فدوى، هل تسمعينني؟ ايوه. نعم، بما تردين؟ وأما بالنسبة لراسد، هي راسد مؤسسة سجلت أنها كفرع لمؤسسة أجنبية، وتم تعيين لها ممثل، وتم تغيير أكثر من ممثل، وبعد تقييم عمل جميع المؤسسات بما فيهم هذه المؤسسة، تم أن هذه المؤسسة لم تقوم بعملها ولم تقدم أي تقارير مالية ولا إدارية، وبالتالي توجب علينا أن نقوم برفع هذه التوصية إلى وزير الداخلية لحل إلغاء تسجيلها وليس حلها، إلى إلغاء تسجيل هذه الجمعية. نعم، سمعت سيد عبد العزيز؟ هذا هو ما حصل. وهناك تفاصيل أخرى في الملف، وعلى المتضرر أن يذهب للقضاء ضد هذا الحل خلال 60 يوما. نعم. سيد عبد العزيز تقول بأنه بالأصل لا يوجد صلاحية أو لا توجد قانونية لهذه المنظمة. كيف لا يوجد قانونية؟ ادخلوا إلى موقعنا الإلكتروني وتنظرون أكثر من شهادة تسجيل في مكتب غزة، شهادة تسجيل مكتب القدس، شهادة تسجيل مكتب رام الله. وللأسف في القدس نحن في منطقة تخضع لسلطة الاحتلال الإسرائيلي. نعم. الاحتلال لم يجرؤ على إغلاق مكتبنا رغم أننا جمعية لا تعترف بشرعية هذا الكيان وتصدر بشكل دوري ومستقر ومستمر تقارير عن الجرائم التي يرتكبها. للأسف كلام الأخت فدوى غير منطقي وغير واقعي. إذا كان هناك من ناحية التقارير المالية، نحن أقرينا في عدة مواقف، نحن جمعية نعمل بشكل تطوعي، ليس لدينا مصدر تمويل، وقلنا هذا في عدة أماكن. نحن جمعية لم نتلقى أي تمويل لا سياسي ولا منح من أي طرف كان، وما نقوم به كعمل تطوعي. يعني ما عندي أنا تقارير مالية، كيف بدي أقدم أي تقرير؟ هل أقوم بتزوير تقارير لكي أرضي وزارة الداخلية؟ سيد عبد العزيز، لكن أريد بس للتوضيح. القرار هو بين يدي. نعم. يقول لو فندنا القرار وجدنا عدة أخطاء نعم. فيه. يقول بالبند السادس وزارة الداخلية، لضيق الوقت ولكن باختصار وعدتم نعم. بالرد اليوم على هذا القرار. وزارة الداخلية فعبر قناة فلسطين اليوم، تفضل. نعم. وزارة الداخلية أوصت بموجب كتابها رقم كذا الموجب إلى معالي وزير الخارجية بطلب نعم. إغلاق الجمعية المذكورة لأن لديها قضايا بين الجمعية والسفارة الفلسطينية. كيف وزير الداخلية للأسف ختم مسيرته بقمع المدافعين وقمع الصحفيين إن كان في فلسطين ويقوم بدعاوى ضدنا؟ هذا القرار نحن اليوم سنجتمع كمجلس إدارة دعني أستفيد منك سيد عبد العزيز. أشرت في البيان الذي أصدرته بأن هناك مشاكل يعني تواجهها مع المسؤولين الفلسطينيين التابعين إلى منظمة التحرير أو السفارة، وهي مع المسؤولين. أعطنا ولو صورة قليلة عن هذه المشاكل. المشاكل هي إثر انتقادنا للسيد عزام الأحمد الذي يذهب ويأتي ويخرج علينا بمناظرات. انتقدته بموضوع أنه يجب أن يزور المخيمات ويطلع على معاناة اللاجئين، وأثر هذا الانتقاد هدد السيد عزام الأحمد أمام أشخاص مقربين بأن راصد ستدفع الثمن، وأن أعضاء راصد في لبنان وفلسطين سيدفعون الثمن. وقد حاول التحريض علينا في لبنان رغم أننا ناشدنا الرئيس أبو مازن وناشدنا الدكتور فياض. حاول التحريض علينا في لبنان لكنه فشل، لأن لبنان يضمن هامش الحرية للمدافعين. ونقل الصراع إلى فلسطين. نعم، أشكرك جزيل الشكر. أشكر ضيفي بداية من بيروت عبد العزيز طارقجي رئيس مجلس الإدارة الإقليمية في جمعية راصد، للحظة وأعتذر منك لضيق الوقت. لحظة فقط، بس لحظة. نحن اليوم سنرد في كمجلس إدارة على هذا القرار، ونناشد الرئيس أبو مازن والدكتور سلام فياض الذين يصونون الحريات في الأراضي الفلسطينية للتدخل بهذا الموضوع. على أمل أن تصل الرسالة. وأشكر أيضا ضيف
ضيفتي من رام الله فدوى الشاعر مدير عام المنظمات غير الحكومية في وزارة الداخلية في رام الله. شكرا لك.